حاجة مخفية، قوة مش طبيعية تقدر تغير لك حياتك كلها في لحظة، مش مجرد أسطورة، دي حقيقة. السحر الأسود. السحر الأسود هو أخطر وأقوى أنواع السحر، بيستخدموا الناس عشان يحققوا أهدافهم: انتقام، تدمير، سيطرة على الناس. هحكي لكم قصص عن السحر الأسود كلها مرعبة. دقيقتين جامدين. إيطاليا 1933. ست عادية عايشة في قرية بسيطة. فجأة كل الناس بدأت تخاف منها. الناس قالت إنها بتقدر تحرق البيوت بعينيها. في يوم من الأيام لقوا جارتها محروقة بالكامل. الشرطة لما فتشت بيتها لقوا رماد بشري وأكياس فيها شعر بني آدمين وأسنان. القرية ساعتها كلها اتقسمت نصين، ناس كانت بتقول إنها بتمارس طقوس السحر الأسود، وناس تانية قالت إنها لعنة من اللعنات المتنقلة. رومانيا 2004. الكتاب الملعون. شاب اسمه أندريه اشترى كتاب قديم من مزاد. الكتاب ده اسمه الظل الأسود. من أول يوم فتح في الكتاب حياته كلها اتشقلبت. الموضوع بدأ بكوابيس بتجيله غريبة، وبعدين ظهر علامات سودة على جلده. لما